فعت إلى رب الأنام مطالبي، ووجهت وجهي نحوه ورغائبي إلى الملك الأعلى الذي ليس فوقه مليك يرجى سيبه في المتاعب، إلى الصمد البر الذي فاض جوده وعم الورى طرا بجزل المواهب، مجيري من الخطب المخوف وناصري مغيثي إذا ضاقت علي مذاهبي، مقيلي إذا زلت بي النعل عاثرا، وأسمح غفار وأكرم واهب، فما زال يوليني الجميل تلطفا ويدفع عني في صدور النوائب، ويرزقني طفلا وكهلا وقبلها جنينا ويحميني وبي المكاسب. إذا أغلق الأملاك دوني قصورهم ونهنها عن غشيانهم زجر حاجبي، فزعت إلى باب المهيمن طارقا مدلا أنادي باسمه غير هائبي، فلم ألف حجابا ولم أخش منعة وإن كان سؤلي فوقها من الكواكب. كريم يلبي دعوه كلما دعا نهارا وليلا في الدجا والغياهب، يقول له لبيك عبدي داعيا وإن كنت خطاء كثير المعايب، فما ضاق عفوي عن جريرة خاطئ وما أحد يرجو لدي بخائب. سأسأله ما شئت إن يمينه تسح دفاقا باللغى والرهائب، فحسبي يا ربي في الزعازع ملجأ وحرزا إذا خيفت سهام النوائب.